هاي جايز، فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. الفيديو ديال اليوم فيديو سبيسيال كيف العاده. الفيديو ديال اليوم جينا للدرس الرابع من بعد ما درنا الدرس الخامس الدرس الخامس اللي هو اوردر اي اوبيراسيون بالنسبه للمستوى الثالثه اعدادي. كما شفتوا هنايا درنا الدرس نتاع ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون نتاع لي زيدونتيتي روماركابل. هنايا درنا الدرس نتاع لي بويسونس، وهنايا درنا الدرس نتاع لي راسين كاري، وهنايا تيوريم دو تاليس. الوغ الدرس نتاع اليوم غادي يكون الدرس نتاع اوردر اي اوبيراسيون، يعني كيف العاده كيف ما المؤلفين تنديروا في الفيديو. يعني غنديروا دابا الدرس الخامس اللي هو اوردر اي اوبيراسيون نتاع التاسع، يعني نتاع تخوازيام اني كوليج مسلك دولي. بطبيعه الحال غنشرحوا بالفرنسي باش يفهمونا الناس ديال بيوف، وفي نفس الوقت غادي نشرحوا بالدارجه باش يفهمونا حتى الناس اللي كيقراو مات بالعربيه. الوغ باش بلا ما نطول عليكم ندوزو للدرس، ولكن قبل الا كنتو وصلتوا حتى لهاد البارتي في الفيديو هذا ومازال ما درتوش معكم واحد ابوني، غتلقاوها حمراء لتحت على الجانب الايمن او الايسر نتاعكم بالنسبه حسب اللغه نتاع الادخال ديال التليفون نتاعكم باش تدخلي الهاتف نتاعكم. تقدروا تلقاو سبسكرايب ابوني ولا اشتراك، غتلقاوها في الحمر، بركوا عليها وفعلوا واحد الجرس غتلقاو حداها. هادشي غيفرحني بزاف وغيعطيني باش نزيد ندير بزاف نتاع الفيديوهات وحدين اخرين في اسرع وقت ان شاء الله. باش بلا ما نطول عليكم، لا عجبكم الفيديو بطبيعه الحال لا كومونتير، بارطاجيو مع الناس اللي عندكم. انستغرام ديالي وتيك توك نتاعي دائما راه كيكونوا في الديسكريبشن، واخا ما كتدخلوش ليهم ولكن ماشي مشكل. الا درتو معكم ابوني ودرتو هادشي كامل، شكرا بزاف بزاف بزاف. وحتى للناس اللي وصلوا لهاد البارتي هادي وما داروهاش حتى هما، شكرا بزاف بزاف والله يحميكم الوالدين. الوغ باش بلا ما نطولوا في الفيديو بزاف، ليتس جو. الفيديو هو هذا، يعني الدرس بغيت نقول الدرس هو هذا. هنا عندنا الدرس نتاع اوردر اي اوبيراسيون. هنايا غادي نبداو مع اول بارتي. الوغ نبداو مع غون ان كتقول comparaison دو نومبر ريال. الوغ اولا كبيره كتقول لنا المقارنه نتاع جوج نتاع اعداد صحيح. الوغ propriété soit a et b deux nombres réels. Si a moins b inférieur à 0, alors a inférieur à b. كيفاش؟ هنا كيف ما كتشوفوا يعني هنايا الفرق نتاع هاد الاعداد هادو بجوج، يعني الا كانوا inférieur à 0 بطبيعه الحال غادي تكون هادي اللي كيكون هنايا، العدد اللي كيكون هنايا اللي هو a غيكون inférieur للعدد الاخر اللي كيكون هنايا، مثلا على سبيل المثال b. حنا ميزناهم بدي شيفر باش نفهموا يعني اسفه. يعني كما غتشوفوا غنشوفوا ليكزامبل الثاني وغنفهم لكم اكثر. الوغ هنا عندنا a moins b استسمح a moins b supérieur à 0 alors a supérieur à b. يعني ما تقلبوش هاد الاعداد هادو، بالعكس يبقى الرمز كيف ما هو والاعداد في نفس الاماكن ديالها. الوغ هنايا عندنا a moins b égale à 0 alors a égale à b. نفس الحاجه نتوما شوفوا يعني البروبريتي شنو كتقول، وغادي ندوزو لي زيكزامبل باش تفهموا اكثر واكثر. الوغ لي زيكزامبل كيقولوا on compare 3 sur 5 et 6 sur 7. alors نديرو on a 3 sur 5 moins 6 sur 7 égale à 21 sur 35 moins 30 sur 35 égale à moins 9 sur 35. كيفاش؟ اول حاجه ان فوا غيعطيونا اون كومبار كيف ما كانوا الاعداد غادي نشدوهم وغنديروا الفرق نتاعهم، يعني غنديروا عمليه الطرح غنديروا عمليه الطرح لهادو بجوج بهم. اول حاجه درناها هنايا هي وحدنا المقامات، بما اننا لدينا عمليه الطرح غنوحدوا المقامات بطبيعه الحال. ملي وحدنا المقامات غادي نديروا الناقص او الطرح نتاعو. العدد اللي غادي يخرج لينا غادي نشوفوه الا كان اكبر من صفر الوغ عندنا يكون 3 على 5 اكبر من 6 على 7، ولكن الا كان اصغر من صفر غادي يكون هنايا عاوتاني 3 على 5 اصغر من 6 على 7. ها نتوما غادي نبداو كيف ما قلنا لكم هنا من بعد ما وحدنا المقامات ومن بعد ما درنا الفرق. هذا هو العدد اللي خرجنا ناقص 9 على 35 سيتادير ولا بويسكو اللي كان
puisque moins 9 sur 35 est inférieur à 0, alors 3 sur 5 est inférieur à 6 sur 7. نفس الطريقة اون فوا شفنا هاد الشيء هذا غادي نخدمو بنفس الطريقة كيفما الرمز اللي عندنا هنايا هو اللي غنحطو ما بين هاد جوج الاعداد. استسمح. الوغ غادي ندوزو لغروند 2 كتقول ordre et opération. Alors premier 1 il dit ordre et addition يعني ordre et soustraction. يعني كما غنديرو l'addition et soustraction. هانتوما غتفهمو. Propriété soit A, B et C, trois nombres réels. Alors c'est bon, غادي مفهومة. Si A inférieur à B, مفهومة. Alors A plus C inférieur à B plus C. يعني شنو غادي نفهمو من هاد القاعدة الأولى هو أننا إلا زدنا شي حاجة على هاد العدد الأول بطبيعة الحال غنزيدوه حتى في العدد الثاني، وإلا نقصنا غادي تنقص حتى من هنا، يعني نفس الحاجة. هنا شنو درنا؟ زدنا سي على ا، الوغ في نفس الحاجه غنزيدو سي على بي، هنا عاوتاني الناقص. الوغ ندوزو للدوزيام ريغل كتقول سي ا inférieur à b alors a moins c inférieur à b sur c. كما قلت لكم هنا درنا عمليه الزائد، يعني زدنا سي على ا في نفس الوقت غنزيدو سي على بي. عاوتاني هنايا الا درنا مثلا الطرح نتاع سي و B غنديرو الطرح نتاع C و A. Alors غندوزو لي زيكزامبل باش تفهموني اكثر. Exemple, on compare 3 plus racine de 7 et 8 plus racine de 7. Alors شنو غادي نديرو؟ Alors on a 3 inférieur à 8. 3 inférieur à 8. Alors 3 plus 7 inférieur à 8 plus 7. بنفس الطريقه كيف ما شفتوها نتوما. يعني شنو درنا؟ كان عندنا عمليه الزائد شنو درنا، وكان عندنا نفس العدد اللي زدناه هنايا، اللي زدناه يعني في العدد الاول هو اللي زدناه في العدد الثاني كيف ما هنايا بالسي. شنو درنا؟ شدينا كومبارينا بحال هنايا مثلا اللي كان عطاونا هادي وحنا درنا هادي باش نلقاو الحل. كومبارينا تما كاينه ا و سي. الوغ هنايا شنو درنا؟ كومبارينا ا و بي وخلينا سي هنايا ما قصناهاش، سي هي غاسين دو 7، يعني حنا كنطبقوا فقط القاعده. الوغ هنا عندنا كيف ما قلت لكم اون 3 انفيريور ا 8، بطبيعه الحال 8 اكبر من 3. الوغ 3 بلس راسين دو 7 انفيريور ا 8 بلس راسين دو 7، يعني كيف ما شفنا بلي 8 اكبر من 3 يعني 3 اصغر من 8. الوغ 3 زائد جذر 7 كتبقى صغر من 8 زائد جذر 7. alors si x supérieur à 3 comparons x moins 5 et moins 2. alors دابا هنا خصنا نركزوا شويه. هنا عندنا on a a fois x، هذه راه لا multiplication. a fois x supérieur à 3 alors x moins 5 supérieur à 3 moins 5. Donc x moins 5 inférieur à moins 2. هنا شنو؟ هنا طريقة شوية مختلفة. هنايا قالوا لنا يعني x moins 5 et moins 2، يعني قالوا لنا كومباريو هاد جوج. وحنا شنو عندنا؟ حنا عندنا غير x supérieur à 3، عندنا يعني غير x أكبر من 3. ما عندناش هادو، عندنا x اكبر من 3. شنو غادي نديرو يعني هنا عطاونا باش نكومباريو x moins 5 et moins 2. شنو غنديرو x وغادي نديروها ناقص 5، ونشدو 3 غادي نقصوها من 5 اللي غتعطينا ناقص 2، وهنايا غتبقى لنا x ناقص 5. الوغ ندوزو للبروبريتي الثالثه. الوغ البروبريتي الثالثه كتقول soit a b et c soit a b c et d des nombres réels. Si a inférieur à b et c inférieur à d alors a plus c et b plus d. كيفاش؟ هنا شنو عندنا؟ عندنا a و c، a
يعني او سي هما الاصغر، هما الاعداد الاصغر. هنا عندنا بي و دي هما الاصغر. شو درنا الجمع ديالهم. يعني ملي غيعطيونا بحال هكا ا inférieur à B et C inférieur à D, alors A plus C inférieur à B sur plus D. بطبيعة الحال ما غيتبدلش الرمز. ندوزو ليكزومبل باش تفهمو اكثر. A et B de nombres réels tels que A inférieur à 4 et 3 et 4 et 3 supérieur à B. Alors غادي نزيدو باش تفهمو اكثر. نكملو l'exemple. Montrer que A plus B inférieur à 7. كيفاش؟ هنا عندنا on a A inférieur à 4 et B inférieur à 3. alors بطبيعة الحال غنديرو A plus B و 4 plus 3 donc A plus B inférieur à 7 كيف ما عندنا هنايا. هنا عندنا بلي A inférieur à 4 et 3 supérieur à B. شو درنا؟ استعملناهم هنايا باش نبرهنوا بهاد العلاقه هذه اللي درنا A inférieur à 4 et B inférieur à 3 بما انهم عطاوها لنا في المعطيات. هذه ضروري كيعطوها لكم في المعطيات. هنايا درنا alors A plus B inférieur à 4 plus 3. علاش؟ كيف ما طبقنا حنا غير القاعده جمعنا هادو وجمعنا هادو دونك A plus B inférieur à 7 وبرهنا على هاد العلاقه هذه مونطريناها. alors غادي ندوزو de ordre et multiplication. propriété كتقول alors petit 2 كتقول ordre et multiplication. propriété soit A, B et C des nombres réels. يعني des nombres réels يقدروا يكونوا positif ولا négatif يعني سالبة أو موجبة. يعني عندنا هنايا C A inférieur à B et C supérieur à 0. alors A fois C inférieur à B fois C. قاعدة لا تناقش. يعني هاد القاعدة هذه ضروري إن فوا تطبقها. إن فوا تشوف شي عدد يعني انفيغور لعدد واحد اخر ولكن العدد الثاني اكبر من صفر الو غنديرو هاد القاعده هادي وغنخليو هذا الرمز هذا اللي هو انفيغور ونستغنيو على السوبيريور. علاش؟ حيت هنا عندنا هاد سوبيريور هادي سوبيريور لسي بوحدها. يعني يقدروا يكونوا هادو يعني يقدر يكون A و B اعداد سالبه يعني اصغر من صفر. الوغ يعني هنا عندنا غير سي هو بوحدو اللي اكبر من صفر. يعني غنخليو الرمز نتاع انفيريور وغادي نديرو الضرب نتاع A fois C et B fois C. الوغ ندوزو القاعده الثانيه كتقول A inférieur à B et C inférieur à 0. alors A fois C supérieur à B fois C. هنا تقلب الرمز. علاش تقلب الرمز؟ انا غنقول لكم علاش تقلب الرمز. هنا ضربنا وهنايا ما نضربوش في صفر بطبيعه الحال غنضربو في سي كيف ما درنا هنا في الاول. علاش تقلب الرمز؟ حيت يقدروا يكونوا هنايا اعداد سالبه زائد ان سي اصغر من صفر. سي اصغر من صفر يعني غيتقلب الرمز مباشره. علاش؟ حيت اين فوا كنضربو شي عدد اللي نيجاتيف يعني تنضربو في عدد سالب تيتقلب الرمز مباشره. إن فوا كنضربو في عدد سالب كيتقلب الرمز. ولكن هنايا ملي ما ضربناش في عدد سالب كما كتشوفوا هذا عدد بوزيتيف. فاش ضربنا هنايا يعني شدينا او ضربناها في سي والسي عدد بوزيتيف يعني عدد موجب. عدد موجب هنايا في القاعده الاولى سي عدد موجب يعني واخا ضربنا فيه غيبقى الرمز انفيريور. ولكن هنا علاش تقلب الرمز رغم ان الرمز هنايا انفيريور وفي نفس الوقت هنا انفيريور يعني ضروري خصو يبقى انفيريور؟ لا بالعكس. القاعده اللي قلبت لنا هذا الرمز هذه هي السي. علاش السي؟ يعني بما ماشي السي ولكن يعني كنقولوا عدد سالب. الا كان عدد سالب اللي هو نيجاتيف يعني الا كان ان نومبر نيجاتيف يفو غنضربو في عدد سالب. مجرد ما نضربو في عدد سالب يتقلب الرمز سواء كان سوبيريور ولا انفيريور يتقلب الرمز مباشره يفو كنضربو في عدد سالب. ملي كنديرو الملتيبليكاسيون في ان نومبر نيجاتيف le signe sera contre. كيفاش sera contre يعني كيتقلب. alors ندوزو l'exemple باش نفهمو اكثر. soit x un nombre réel tel que x inférieur à 3 comparons moins 4x et moins 12. alors
نكومباريو موان 4 x اي موان 12. تقولي علاش ما نكومباريوش موان 12 و موان 4؟ لا حيت انا عندنا x ما نكومباريوش هادي. الوغ هنايا عندنا on a x inférieur à 3 et moins 4 inférieur à 0. كما كتشوفوا هنايا يعني هذا عدد سالب. الوغ هنايا moins 4 fois x تقلب الرمز supérieur à moins 4 fois 3. شو درنا هنايا؟ تقولوا ما ضربناش في عدد سالب، هذا هو العدد السالب، يعني درنا ملتيبليكاسيون في عدد سالب. الوغ مجرد ما درنا الملتيبليكاسيون في عدد سالب تقلب الرمز. دونك moins 4x inférieur à moins 12. طريقه سهله ماهله، يعني تقلب الرمز. علاش؟ حيت ضربنا في عدد نيجاتيف. ها هو شي بوزيتيف، كان بوزيتيف وخلينا الرمز كيف ما هو. الوغ عندنا هنا واحد الغومارك، واحد بتي غومارك سهله ماهله. عندنا هنا غومارك soit a et b deux nombres réels. A et b deux nombres réels. Si a inférieur à b, alors moins a supérieur à moins b. يعني ملي تقلبوا من دي نومبر بوزيتيف لدي نومبر نيجاتيف تقلب الرمز بطبيعه الحال. الو عندنا هنا واحد البروبريتي، عندنا soit a b c et d des nombres réels positifs يعني ماشي نيجاتيف، بوزيتيف. يعني هاد القاعده هذه اللي غتشوفوا هنايا كتطبق فقط مع الاعداد الموجبه، ما تمشيوش تطبقها مع الاعداد السالبه. يعني غادي تكون لكم جواب غلط 100% بدون تفكير، غيكون جواب غلط، حيت هنا كما كتشوفوا هاد لاغيغل هذه كتطبق مع الاعداد مع لي نومبر بوزيتيف. الوغ ندوزو ليكزامبل عاوتاني. عندنا هنايا اكزامبل لا مازال ما قرينا القاعده، اسمحوا لي. Si A inférieur à B et C inférieur à D, alors A fois C supérieur à B fois D. عادي جدا، ما يتقلبوا لا رموز لا حتى شي حاجه، تبقى كل حاجه بلاصتها والرموز ما غيتقلبوش. هنايا ما نضربوش في نفس العدد، بمعنى ان هنا دي وهنا سي. الوغ ندوزو ليكزامبل باش تفهموا اكثر. يعني تيقولوا بلي التطبيق الحاجه التطبيقيه تتشرح اكثر وكتفهم اكثر. الوغ ندوزو soit x et y deux nombres réels positifs tels que x inférieur à racine de 3 et y inférieur à 2 racines de 6. Montrez que x fois y inférieur à 6 racines de 2. كيفاش؟ سهله ماهله. اسمحوا لي هاد الاشاره هذه كتطلع لكم. الوغ سهله معنا هنايا. شنو غادي نديرو اون نخدمو غير بالمعطيات. x inférieur à racine de 3 هاي اللي عطاونا هنايا اول حاجه، نكتبوها من تحت ولا بالجانب ديالها، يعني اللي بغيتو نتوما. كي كتبتوها بالجانب كتبوا a y inférieur à 2 racines de 6. Voilà. Alors x fois y inférieur à racine de 3 fois 2 racines de 6. علاش هنايا درنا racine de 3 fois 2 racine de 6؟ باش تعطينا هنايا 6 racine de 2 بما انهم عندنا في المعطيات. يعني ضربنا 3 في 2 ومشات لنا لا راسين من هنا وبقات لنا هاد لا راسين هادي اللي غتعطينا 6 راسين دو لا بالعكس. الوغ هنايا غنكملو. دونك x fois y inférieur à 2 racines de 18. Racine de 18. Alors puisque 2 racines de 18 égale à 2 racines de 9 fois 2 égale à 2 racines de 9 fois racine de 2 égale à 6 racines de 2. هي نفس الحاجه غير هنايا درنا لها تفكيك باش نقدروا تخرجنا هاد النتيجه باش تخرجنا في الاخير كما قالوا لنا مونطريو x fois y racine de 6 x fois y inférieur à 6 racine de 2. alors ثلاثة عندنا ordre et inverse. alors deux عندنا propriété soit a et b deux nombres réels. si a inférieur à b alors 1 sur a supérieur à 1 sur b. كيفاش عاوتاني هنايا اون فوا درنا هاد ردينا هاد الاعداد هادو اعداد كسريه تقلب الرمز مباشره.
قاعده يعني ما فيهاش نقاش ولا شي حاجه، يعني طريقه مباشره غادي تشوفوا يعني انفو غدير الكسر وغادي يكون يعني بطبيعه الحال البسط هو واحد. انفو غيكون البسط هو واحد بطبيعه الحال، حيت ميمكنناش نديرو شي بسط اخر من غير واحد. غادي يتقلب الرمز سواء كان سوبيريور ولا انفيريور يتقلب. الوغ غندوزو لواحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر. Exemple, on a 2 inférieur à 8, alors 1 sur 2 supérieur à 1 sur 8. Alors on a moins 10 inférieur à moins 5, alors 1 sur moins 10 supérieur à 1 moins sur moins 5. هنا علاش درت لكم جوج نتاع لي زيكزامبل باش نوريكم بلي هاد القاعده هذه فوق لنا نومبر ريال يعني غادي تطبق لنا سواء كانوا نومبر بوزيتيف ولا نيجاتيف، غتطبق معاهم القاعده. يعني هذه قاعده سهله مفصله، يعني شرحها راسها براسها كيف ما كنقولوا. ندوزو 4 ordre et carré propriété soit A et B de nombres réels. هنا بوزيتيف حيت هي القاعده ديال نيجاتيف، هذه بوزيتيف يعني ما يمكن بوزيتيف يعني ما يمكنلاش نطبقوا هذه القاعده هذه مع النيجاتيف حيت هي قاعده النيجاتيف بوحدها. عندنا هنا سي A inférieur à B alors A au carré inférieur à B au carré ما غيتبدلش. هنا نفس الحاجه A au carré inférieur à B au carré alors A inférieur à B ما غاديش تغير نهائيا بما انه ماشي اعداد نيجاتيف. واخا نزيدو الاو كاري واخا نرفعو الاو كاري يعني ما غاديش تبدل الرمز ديالهم. ندوزو البروبريتي الثانيه اللي فيها اعداد نيجاتيف. هنا سوا A et B de nombre réel négatif يعني هذه قاعده تاع النيجاتيف. هنا نفس القاعده inférieur هنا عندنا A inférieur à B alors A au carré supérieur à B au carré. علاش انا درت supérieur حيت هادو اعداد نيجاتيف يعني ملي كيكون عدد سالب اون فوا كنرفعو الاو كاري كيتقلب الرمز مباشره. الوغ هنا عندنا سي سمح لي الاشاره هذا. الوغ سي A au carré inférieur à B au carré alors A اسمح لي لا ماشي inférieur سي A au carré supérieur à B au carré alors A inférieur à B. ملي كيكون العدد نيجاتيف اون فوا غتكون عندنا الاو كاري وغادي نحيدوها ولا ما تكونش عندنا الاو كاري وعاد نرفعوها فعدد نيجاتيف كيتقلبوا الرموز. الوغ ندوزو للتطبيق اللي هو ليكزامبل باش تفهموا اكثر. comparons 3 racines de 5 et racine de 41. alors شنو غادي نديرو؟ اول حاجه غنديرو on a 3 racines de 5 à la puissance 2 غادي نرفعو الاو كاري égale à 9 fois 5 égale à 45. هنا عندنا عاوتاني racine de 41 à la puissance 2 égale à 41. يعني بما كيف ما كتعرفوا باللي الغاسين مع الاو كاري غادي تحيد لنا يعني الاو كاري غتإليمين لنا غتحيد لنا هاد لا راسين هادي غتبقى لنا 41. دونك 3 racines de 5 à la puissance 2 supérieur à racine de 41 à la puissance 2. Puisque 3 racines de 5 et racine de 41 deux nombres positifs, alors 3 racines de 5 inférieur à racine de 41. شنو درنا هنايا؟ هنا ستينا خلينا الرمز كيف ما هو. هنا نقولوا ديك puisque دو نومبر اي بوزيتيف حيت كيف ما هادو بوزيتيف خلينا العدد كيف ما هو. اما كون كانوا هادو نيجاتيف يتقلب الرمز بطبيعه الحال. هنا رفعنا الاو كاري باش خدمنا بهاد الثانيه هذه اللي هي دونك باش تخرج لنا النتيجه الاخرى اللي هي 3 racines de 5 3 racines de 5 supérieur à racine de 41. alors هنا عندنا petit 5 كتقولنا ordre et racine carré. alors دابا شويه الحاجه يعني الدرس غادي وكيتوسع يعني ماشي كيتوسع يعني بطريقه صعيبه واللي غادي تخلي التفكير بزاف ولا غادي تصعب الدرس، لا بالعكس كيتوسع يعني بطريقه سهله مهله. الحاجه الوحيده اللي خصكم تعقلوا عليها هما هادو اللي خليتهم لكم انا بالازرق. في نفس الوقت غادي نخلي لكم اللين نتاع البي دي اف يعني في الديسكريبشن بالنسبه للناس اللي بغاو يراجعوا او يحفظوا هادو حيت هادو ضروريين ضروري تعقل عليهم باش تقدر تحل
باش تقدر تحل الاسئله اللي في الامتحان بطريقه سهله. غنخليكم الدرس في الديسكريبشن، دخلوا ليه وشوفوه. يعني انا متاكده انه غادي يعجبكم وغادي تقدروا تحفظوا، بما انني درت لكم يعني قاعدات ساهلين. حاولت نبسط لكم داكشي وما نطولش لكم الدرس باش في نفس الوقت يتفهم لكم الشرح وفي نفس الوقت يدخل لكم راسكم دغيا ويجيكم ساهل ماهل. الوغ عندنا قلنا لي راسين كاري ordre et racine carrée soit a et b deux nombres réels بوزيتيف. راه هادي كنكتبها اونغرا شويه باش تركزوا عليها. راه كاين فرق ما بين بوزيتيف، القاعده نتاع البوزيتيف ونتاع النيجاتيف. اما اللي نلقاو بحال هكا غير لي نومبر غير راه كتطبق هذيك عاوتاني مع البوزيتيف والنيجاتيف، ولكن الا كتبت البوزيتيف ولا النيجاتيف خصكم تركزوا معاها وضروري. الوغ عندنا سي a inférieur à b, alors racine de a est racine de a inférieure à racine de b. نفس الحاجة racine de a inférieure à racine de b, alors a inférieur à b. هنا عاوتاني نفس الحاجة بالنسبة للأوكاغي اللي في البوزيتيف. إن فوا رفعنا أوكاغي ولا حيدناها كيبقى نفس الرمز. إن فوا رفعنا الغاسين ولا حيدناها يعني كانت عندنا وحيدناها غيبقى نفس الرمز. الوغ ندوزو لواحد ليكزومبل. Comparons racine de 15 et racine de 19. Alors, puisque 15 inférieur à 19, alors racine de 15 inférieur à racine de 19. Alors هنايا غادي ندخلو لونكادرومون، وهذه فقرة يعني يجب التركيز فيها. ماشي صعوبة الامر ولكن بالعكس السهوله ديالها، رغم ان بزاف الناس يعني بزاف ديال التلاميذ كتجيهم صعيبه رغم انها سهله بزاف. يعني غير الا تبعتوا معايا هاد القواعد هادو وركزتوا لي عليهم وحفظتوهم، احسن حاجه هي انكم تحفظوهم. انا متاكده انكم غادي تستجوا هذاك الامتحان باسهل طريقه، يعني تكملوه في نص ساعه. الله باش بلا ما نطول عليكم. ودابا وصلنا ما بقات لنا والو باش نساليو الدرس، الا كنتو مازال ما درتوش ابوني، مازال ما فعلتوش الجرس، اش كتسناو؟ وإلا درتوها شكرا، وإلا مازال ما درتوهاش نتوما شكرا. لايك كومونتير بارطاجيو مع الناس اللي عندكم بليز. هادشي راه كيفرحني بزاف وكيعطيني كيحفزني انني نزيد نعطي بزاف نتاع الفيديوهات، نزيد نحط بزاف نتاع الفيديوهات، بزاف ديال الامتحانات، بزاف ديال الفيديوهات اللي غتستافدوا منهم نتوما بطبيعه الحال. هادشي كيحفزني بزاف، رغم انكم نتوما ما تخسروا حتى شي حاجه من غير كتضغطوا على واحد الازرار ساهلين ماهلين، ما كيحتاجوش منكم التفكير ولا الاطاله في الكلام. باش بلا ما نطول لكم خلينا نكملوا الدرس. الوغ اونكادرومون غون 3 بطبيعه الحال. اونكادرومون هذا لونكادرومون بوتي 1 اونكادرومون اي اديسيون. الوغ ركزوا، اديسيون تبعوا تاني الزائد سوا ا بي سي دي اكس et y. Des nombres réels. Si A inférieur à X et X inférieur à B. هنا كتشوفوا ثلاثه الارقام، هادو هما اللي غتبقاو كتشوفوا غير ثلاثه الارقام، ما بقاوش جوج ارقام دابا حيت مشات الكومباريزون. دابا لونكادرومون. الوغ هنا عندنا C inférieur à Y et Y inférieur à D. الوغ شنو غنديرو؟ A plus C X plus Y B plus D. سهله، ما فيهاش شي حاجه اللي غادي تغلطكم ولا شي حاجه اللي غترونكم. يعني قاعده سهله، غادي ديروا الجمع نتاع هذه والجمع نتاع هذه والجمع نتاع هذه وتستفهم، غتخليو نفس الرمز بطبيعه الحال. الرمز ما تقيسوهش. هذه كتسمى inférieur او ايغال، supérieur او ايغال. يعني supérieur كتكون بحال هكا. المهم هذه غير يعني باش نشرح لكم وصافي. هذه inférieur او ايغال. الوغ هنايا انفيريور او ايغال يعني عاديه نفس الرمز، كتزيدو غير واحد الشريطه من تحت يعني ما تخلي لكم حتى شي حاجه حتى هي. انا كيف ما قلت لكم غنديروا الجمع تاع هادو والجمع تاع هادو والجمع تاع هادو وغادي نحطوهم بطبيعه الحال. ما غنبدلوش الرمز، خليو كيف ما انا ندير لكم هاد ليكزومبل باش تفهموا باللي هاد الدرس هذا وبالضبط هاد البارتي هذه اللي كتخلع بزاف راه هي اسهل ما كاينه في هاد الدرس كامل. يعني ماشي داكشي الاول صعيب وانما زعما الدرس كامل، ولكن زعما هذه اكثر سهوله من الاشياء الاولى، بما ان الكومباريزون تيكون فيها شويه ديال الحساب. هذه ما فيهاش الحساب، يعني هذه فيها غير الضرب قسمه، ماشي قسمه، يكون فيها غير ضرب بحال هكا، ضرب اعداد سالبه مع موجبه، شي حاجه بحال هكا زائد وصافي. ما فيهاش شي حاجه صعيبه وشي حاجه تقدر تضيع لك لي بوين. يعني هذه كنسماو دي بوين كادو في الامتحان. الوغ باش بلا ما نطول عليكم دابا ليكزومبل اون x et y deux nombres réels tels que 3 inférieur ou égal à x et
سمحوا لي عفاكم 3 inférieur ou égal à x et x inférieur ou égal à 8 et moins 4 inférieur ou égal à y et y inférieur ou égal à 2 encadrant x plus y. هذا هو السؤال اللي كيتحط لكم، خصكم تركزوا غير على هذا اللي كيكون هنا encadrant x plus y هي اللي غتركزوا عليها وصافي. Alors on a 3 inférieur ou égal à x et x inférieur ou égal à 8. Moins 4 inférieur ou égal à y inférieur ou égal à 2. عاودنا غير نفس المعطيات اللي هنايا. شو قالوا لنا انكونطرون x plus y. شنو عندنا هنا x plus y؟ ماشي طبيعي الحال غيعطيكم نفس الاعداد، كاين الاغلبيه كيكونوا هنايا دائما كيكونوا اعداد كيكونوا ارقام ماشي ارقام دي شيفر حروف فوالا حروف كيكون هنايا حروف وفي الجوانب كيكونوا ارقام. الوغ هنايا شتينا حطينا المعطيات دونك 3 plus moins 4 y plus x plus y 8 plus 2. هذه هي القاعده اللي غنديرو، غنطبقوا حنا غير القاعده، طبقوا غير القاعده. انا متاكده انكم غتجاوبوا وغتجيبوا دي بون نوت ان شاء الله. الوغ هنا غنديروا الجمع ديالهم، يعني غنحسبوا شويه موازا باش تسمعوا الحساب، يعني داك الحساب 3 plus moins 4 moins 1 x plus y تبقى x plus y 10 بما اننا عندنا 8 زائد 2. alors nous encadrer encadrement est opposé. alors propriété soit a b et x des nombres réels. alors si a inférieur ou égal à x inférieur ou égal à b alors غنديرو دابا هنايا نرجعوهم اعداد سالبه، ما غيتبدلوش الارقام، ما غيتبدلش الرموز، شنو اللي غيتبدل الارقام هما اللي يتبدلوا. كنشوفوا هنا عندنا كانت ا كانت عندنا ا اكس بي، لا هنا غادي تقلبوا غير الارقام ما غيتقلبوش الرموز، تولي عندنا موان بي موان اكس موان ز صافي. غيعطيكم بحال هكايا، غتبغيو تردوهم دي زوبوزي غتشدوهم غتحطوهم، ولكن غتقلبوا لهم غير الاماكن ديالهم، غتقلبوا الا و بي الاماكن ديالهم، اما العدد اللي كيكون في الوسط راه كيبقى في الوسط بطبيعه الحال. alors nous exemple x y deux nombres réels tels que 2 inférieur ou égal à x et x inférieur ou égal à 7 et moins 1 inférieur ou égal à y inférieur ou égal à 5 encadrant moins y et moins x et moins y. وهادو كيتحطوا بزاف يعني كيعطيوك هما غير انكادري غير موان y ولا انكادري موان x ولا انكادري موان b موان، يعني ما كيعطيوهم لكمش بجوج دقه واحده، ولكن انا بغيت ندير لكم بجوجهم دقه واحده باش تفهموا باش يكون داكشي مطبق، يعني داكشي تفهموه اكثر واكثر باش تفهموا الحالتين، يعني واخا يكونوا نفس الحاجه لانما ضروري. on a 2 inférieur ou égal à x et x inférieur ou égal à 7 alors moins 7 inférieur ou égal à moins x et moins inférieur ou égal à moins 2. alors هنايا دوزيام اكزومبل يعني نفس الحاجه كيف ما شفتوا، كان عندنا هنا 7 قلبناها رديناها هنايا اكس تبقى في نفس المكان ديالها من غير اننا نزيدو لها الموان، و 2 حتى هي غتقلبها المكان ديالها غتولي في الاخر ديال الصف. alors هنا عندنا on a moins 2 inférieur ou égal à y et سمحوا لي هنايا غتبقى لنا moins 1 inférieur ou égal à y et y inférieur ou égal à 5 alors moins 5 inférieur ou égal à x à y moins y est inférieur ou égal à 1. alors nous هنا عندنا encadrement et soustraction. alors petit 3 encadrement et soustraction عندنا propriété soit a b c d x et y des nombres réels. alors si a inférieur ou égal à x inférieur ou égal à b et c inférieur ou égal à y inférieur ou égal à b alors a moins b a moins d x moins y
بي موان سي. علاش؟ كيف ما كتلاحظوا كيف ما خصكم يعني شكون ديجا لاحظتوا، يعني شكون ديجا لاحظتوها في الاول، يعني اللي كيتغير اغلبيه تاع الاحيان هما هاد الاعداد اللي كيكونوا في الجانب، هادو اللي في الوسط كاع ما كيتغيروا. شنو درنا هنايا؟ ا نقصناها من بي، نقصناها من دي عفوا، و بي نقصناها من سي. والرموز ما تبدلوش، سيروا بدلوا الرموز، راه ما هادي غتحسب لكم غلطه. خصكم تركزوا مع هاد الرموز حيت الاغلبيه تاع هاد الرموز هادو هما اللي كيضيعوا لكم النقط، ضروري هما اللي خصهم التركيز بزاف. الوغ عندنا اكزومبل x et y, deux nombres réels tels que 2 inférieur ou égal à x inférieur ou égal à 7, et moins 1 inférieur ou égal à y inférieur ou égal à 5. Encadrant x moins y. Alors on a 2 inférieur ou égal à x inférieur ou égal à x inférieur ou égal à 7. Et moins 1 inférieur ou égal à y et y inférieur ou égal à 5. كيف ما كنقول لكم دائما وابدا في ديك اورنا كنحطوا نفس المعطيات اللي عندنا. هنا عندنا دونك 2 inférieur ou égal à x inférieur ou égal à 7, moins 5 inférieur ou égal à moins y moins y inférieur ou égal à 1. علاش حيت اول حاجه خصنا نديروها اونكادريو موان ايغريك. علاش؟ حيت هنايا هاد اكس موان ايغريك راه هي اكس بلس موان ايغريك. ها هي هنايا اكس موان ايغريك راه هي اكس بلس موان ايغريك. داكشي باش درنا هنايا، ردينا هادي ردينا قلبنا وردينا موان ايكغيك. كيف ما وريتكم، راه وريتها لكم في الاول كيفاش كنديروا ردوهم عدد نيجاتيف بحال هنايا. هما نفس الارقام، يعني باش ما تلفوش على شي حاجه كنخليكم نفس الارقام بين هادي وهادي، خليتكم نفس الارقام يعني باش تفهموا. هانتوما شنو درنا هاد موان هادي وهاد ايكغيك وهاد 5 غتولي موان 5 هنايا وغتولي موان ايكغيك، ولكن موان غتولي 1 بطبيعه الحال. هنا شنو ها اللي درنا؟ اونكادرينا اول حاجه هي موان ايكغيك، حيت اكس موان ايكغيك هذا ركزوا عليها ضروري كيتحط لكم بزاف. كاين اللي كيمشيو كيدير اكس موان ايكغيك مباشره، يعني كتشدوا ديك الاعداد تاع اكس وكديروا اكس موان ايكغيك 2 موان 5 7 موان 1، هذه راه غلطه. اونكادريو اولا موان اكس، يعني سهله الطريقه، كتشدوا كتقلبوا الاعداد. الوغ هنا عندنا 2 بلس موان 5 inférieur ou égal à x plus moins y, وركزوا لي على هاد x plus moins y inférieur ou égal à 7 plus 1. D'où là alors moins 3 inférieur ou égal à x moins y inférieur ou égal à 8. alors دابا وصلنا لاخر فقره في الدرس كامل، اخر فقره يعني اخر صفحه فيها 3 تاع لي بروبريتي. ركزوا معاها، ما كيكونش يعني اخر حاجه تخليوها تقولوا شي حاجه صعيبه ولا بالعكس، سهله مهله نفس الحاجه اللي درنا في الاول. الوغ نبداو. الوغ عندنا بيتي 4 كتقول encadrement et multiplication. عندنا بروبريتي كتقول لك سوا a b c d x et y enfin des nombres réels positifs. خوفوا من كنعاودها، ضروري تركزوا على البوزيتيف والنيجاتيف. هنا كيف ما كتشوفوا هاد القواعد، هاد لي بروبريتي اللي جايين بثلاثه بهم غير بوزيتيف، يعني ما بقاوش نعاودوهم كل مره بوزيتيف. عقلوا عليها في هاد الفقره هادي، اخر فقره في الدرس. الوغ عندنا سوا المهم قرينا لما نعاود ديك لي زالفابي كاملين. سي ا انفيريور او ايغال ا x انفيريور او ايغال ا b c انفيريور او ايغال ا y inférieur ou égal à d. alors a fois c x fois y b fois d. alors هنا غتشوفوا واحد شويه الاختلاف، حيت المره فاتت شنو كنا كنديرو a fois d b fois c x fois x moins y. هذا راه كانت الموا ماشي الضرب، ولكن في الضرب لا يعني خصكم ضروري تركزوا على هاد الضرب هادي والناقص.
في الضرب كنديرو ا فوا سي اكس فوا y بي فوا دي. الاولى مع الاولى والثانيه مع الثانيه والثالثه مع الثالثه. الوغ ندوزو ليكزومبل يعني مفهوم مشروحه راسها. x est اسمحوا لي x et y de nombres réels tels que x inférieur ou égal à 1 inférieur ou égal à x et x inférieur ou égal à 7 et 4 inférieur ou égal à y inférieur ou égal à 6 encadrant x fois y. alors غنعاودو المعطيات اللي هما 1 inférieur ou égal à x et x inférieur ou égal à 7, 4 inférieur ou égal à y et y inférieur ou égal à 6. Donc on a alors a fois 4, x fois y, 7 fois 6. alors on a 4 x fois y اللي هي x y 42. صافي هادشي اللي غندير ساهله مهله. alors on a encadrement et inverse. On a soit a b et x des nombres réels positifs. alors si a inférieur ou égal à x inférieur ou égal à b, alors 1 sur b غيبقى نفس الرمز ما غيتبدلش. بغا تقولوا لي المره الفايته يعني في بروبريتي اللي فات يعني اللي كانت قبل من هادو كنتو كتقولوا ملي كنديروا الكسر يعني وكنحطو في البسط بواحد وكنخليو في المقام يعني الاعداد كيتقلب الرمز. ولكن هنا علاش ما تقلبش الرمز؟ واش زعما على ديك انفيريور او ايكال؟ لا ماشي على ديك ايكال، بالعكس. هنا كيف ما كتشوفوا هنايا كانت عندنا ا ولكن هنا راه عندنا بي. هنا عندنا اكس بطبيعه الحال تبقى اكس. هنا عندنا بي غتولي لنا ا. يعني شنو درنا؟ قلبنا هادو قلبنا لوغدغ نتاع هادي داكشي باش بقاو الرموز في المكان. alors ندوزو x un nombre réel tel que 5 inférieur ou égal à x et x inférieur ou égal à 9 encadrant 1 sur x. 1 sur x بطبيعة الحال نقولو on a 5 inférieur ou égal à x inférieur ou égal à 9, alors 1 sur 9 inférieur ou égal à 1 sur x inférieur ou égal à 1 sur 5. مباشرة بدون تفكير. اش درنا هنايا؟ قلبنا كيف ما شفتوا هنا كانت عندنا 5 وهنا كانت عندنا 9 تقلبوا ما بيناتهم وبقى الرمز هو هذاك. اخر بروبريتي في الدرس. alors عندنا encadrement et carré, encadrement et racine carré. سلام عليه يعني هنايا غير او كاري والغاسين كاري يعني جمعناهم كاملين جمعتهم بجوجهم في بروبريتي وحده باش بلا ما نزيد نطول الدرس بزاف حتى نتوما باش تجيكم في الحفاظه سهله. هانتوما شوف بروبريتي بزاف دابا قلت هادي ما تحفظش طبيعة الحال تحفظوها ساهله مهله تعقلوا لها دغيا. الو بروبريتي كتقول soit a b et x des nombres réels positifs 3 fois. انا كنعاودها في كل مره. alors si a inférieur ou égal à x et x inférieur ou égal à b, alors a au carré inférieur ou égal à b à x au carré inférieur ou égal à b au carré. Et racine de a inférieur ou égal à racine de x inférieur ou égal à racine de b. هادو ديجا شفناهم في l'encadrement. ماشي l'encadrement comparaison ديجا شفناهم في الكومباريزون عاودناهم. حبيت في اننا دابا 3 الاعداد كانوا تما غير 2 الاعداد داكشي باش عاودناهم. اما كيف ما شفتوا في الاعداد البوزيتيف كيبقى نفس الحاجه، في النيجاتيف راه وريناكم بلي راه كيتقلب. الوغ هنا اكزامبل x et y de nombres réels tels que 16 inférieur ou égal à x et x inférieur ou égal à 25. alors et moins 3 inférieur ou égal à y inférieur ou égal à moins 2. Encadrant racine de x et racine de y à la puissance 2. alors أول حاجة غادي نحطو المعطيات. donc racine de 16 racine de x racine de 25 inférieur ou égal بطبيعة الحال يعني هادو شديناهم درنا ليهم لا racine. alors 4 racine de x racine de 5. بطبيعة الحال غنديرو الاو كاري. ملي غنديرو الاو كاري غادي تولي لنا 5 او كاري racine de 5 au carré
او كاري مع لا راسين غتمشي غتبقى لنا 5. عاوتاني هنايا 16 4 او كاري و 4 او راسين دو 4 او كاري مع لا راسين غتمشي. اما هنايا حيت ما غنديروش او كاري غتبقى لنا لا راسين. هنا شنو غنديرو اون موان 3 راسين دو y racine de moins 2, donc 2 inférieur ou égal à moins moins y inférieur ou égal à 3. Donc 2 à la puissance 2 inférieur ou égal à moins y à la puissance 2 inférieur ou égal à 3 à la puissance 2. Alors je prends 4 y à la puissance 2 9. احنا encadrينا y à la puissance 2 و encadrينا x racine de x. هذا كان هو الدرس. هادو دي ايفالواسيون يعني الاستئناس في الدرس، يعني مباشرة قبل ما ديروا الدرس خليتهم لكم هما هاد زاكتيفيتي هادو باش ديروهم، باش يعني تزيدوا تطبقوا في الدرس وتزيدوا تعمقوا شويه في الدرس تطبق، حيت كيقول لك ملي كتطبق الدرس كتفهم اكثر. يعني هذا خليته لكم باش تطبقوه، بما انني غنخليكم البي دي اف في الديسكريبشن، يعني باش تدخلوا ليه وتدخلوا البي دي اف وتشوفوا الدرس تحفظوه وتراجعوا وليفالياسيون وهاد لي زاكتيفيتي هادو باش يعني تطبقوا فيهم باش يزيد يترسخ لكم الدرس في راسكم مزيان. بطبيعه الحال غندير لكم ايفالياسيون، ولكن ما غنديرلكمش ايفالياسيون عاديه للدرس، يكون فيها درس ولا جوج. كما قلت لكم غندير لكم موحدات محليه باش تراجعوا الموحد المحلي. باش ما نطول عليكم، الفيديو ديال اليوم كان هو هذا. الا كنتو وصلتوا حتى لاخر الفيديو مازال ما تابونيتوش، بليز تابوناو، ما غتخسروا حتى شي حاجه وغتفرحوني في نفس الوقت. لايك كومونتير بارطاجيو مع الناس اللي عندكم. ولا عجبكم الفيديو بطبيعه الحال صيفطوه الناس اللي عندكم باش هما يستافدوا، باش هما يستافدوا. اش كتسناو؟ الانستغرام ديالي تيك توك تاعي دائما في الديسكريبشن. وبالنسبه للناس اللي داروا لي ابوني واللي فعلوا لي جرس وداروا لايك كومونتير بارطاجيو مع الناس اللي بارطاجاو مع الناس اللي عندهم، نقولكم شكرا بزاف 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 بزاف. الله يرحم لكم الوالدين، الله يعطيكم ما تمنيتوا ان شاء الله في خاطركم. حتى الناس اللي ما داروهاش كنقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف. الله يرحم لكم الوالدين كاملين، شكرا. الله يرحم لكم الوالدين على التشجيعات ديالكم، وحتى الناس اللي ما كيشجعوني شكرا بزاف. شكرا شكرا شكرا. باش ما نطول عليكم، شكرا بزاف. تسناو الفيديو الجاي. بسلامه. دخلوا الفيديوهات القدام.